السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الدورة الجديدة اللي هي دورة في جي اس 3. فهاد فهاد الأجزاء هذه الأولى راني كنت أنا صورتها من قبل، فهاد الدورة صورتها من قبل هاد شي شهرين ولا 3 شهور تقريبا، نقيلا في شهر 11 والله ما عقلت بالضبط. ولكني فاش بغيت نحطها كنت غادي نحطها في هاد قبل من هاد الرياكت هادي اللي درت دابا، رياكت فورميك. باش جيت باش نحطها لقيت بان الفيديوهات الاولى واحد 4 ولا 5 فيهم الصوت عيان، حيت كان وقع لي واحد المشكل في هاد الباس هذا اللي دابا راني خدام به. كتمشيت لي واحد الفونتيلاتور، كنت صورتها غير بواحد الباس واحد اخر، هذاك الباس طلع فيه الصوت عيان في داك الاول، فكنت مازال ما ضابطلوش لي بارامتر ديالو. في هاد 4 الاولى ولا 5 ولا ما عقلتش بالضبط. المهم انا غادي نعاودهم كاملين دوك اللي فيهم المشكل. فداك الشيء علاش راني دابا كنعاودهم عاوتاني من جديد. فقلنا في هاد الفيديو ديال الاول اللي هو قلنا ولا في الدورة هادي الجديدة ديال في جي اس غادي نشوفو كل ما يخص في جي اس 3 اللي هي الفيرسيون التالية ديال في جي اس. اللي جيتي لو سيت ديالهم فغادي تلقى بان اخر فيرسيون هي 3. فكيف قلنا اخر فيرسيون اللي كاينه دابا هي الفيرسيون رقم 3. فإلا مشينا للدوكيومونطاسيون هنايا توكس الجايد، او الا مشينا لانستالاسيون فهي الفيرسيون 3.0.5. المهم بعدا قبل ما ندخلو في الموضوع مباشرة، فباش تاخد هاد الدورة هادي ولا باش تبدا في هاد الدورة ديال في جي اس فخصك تكون عندك لي باز ديال الجافا سكريبت. شنو في الجافا سكريبت؟ خصك تكون بعدا كتعرف لي فاريابل لي كونستانت، الارايز كيفاش نزيد في واحد الاراي، كيفاش نسبريمي منها، شنو هما لي فونكسيون، شنو كيفاش نيكزيكوتي واحد الفونكسيون. فهاد لي باز هادو خصك تكون عارفهم باش تبدا في جي اس. ايوا سيدي، وكنظن هادشي اللي كاين، خصك تكون عارف جافا سكريبت وصافي. والشي الاخر راه غادي نشرحوه. شنو هي سيدي في جي اس؟ في جي اس هي واحد المكتبه جافا سكريبت بحال رياكت جي اس، بحال انجولار، بحال. شنو هي هاد المكتبه هادي؟ شنو الدور ديالها ولا شنو فيها؟ شنو هي هاد المكتبه سيدي؟ ملي كنقولوا واحد المكتبه مثلا بالجافا سكريبت ولا بي اش بي، هاد المكتبه كتكون فيها مجموعه ديال واحد لي كلاس وديال لي فونكسيون اللي كيتيكزيكوتاو كيعطيونا يعني البوسيبيليتي ديال ان ولا الامكانيه ديال اننا نديرو شي حاجه. مثلا سيدي سمعت شي تقرقيب، ما عرفتش داكشي علاش راني سكت، ما عرفتش. المهم شي واحد خرج وصافي. ما قلنا سيدي قلنا هي وكيكون لنا واحد المكتبه هي مجموعه ديال لي كلاس وديال لي فونكسيون. مثلا انت عندك واحد قاعده البيانات وبغيتي تكونيكطا معها، فإلا جيتي مثلا تخدم بي اش بي خصك دير واحد الفيشي ديال الكونيكسيون، غادي دير واحد الفونكسيون، غادي تكتب. فالمكتبه كتسهل عليك المأموريه، كتجيب لك مثلا انت ملي كتانستالي داك المكتبه باش تخدم بها كتكون الكونيكسيون ديجا انتيغري، انت فقط كدير السميه ديال لا باز دو دوني وها انت مكونيكتي مع قاعده البيانات ديالك. فهذا هو الدور ديال المكتبه، كيكونوا فيها مجموعه ديال لي كلاس وديال لي فونكسيون اللي كيسهلوا عليك الخدمه ديالك. يعني انت بلا ما تحتاج انك تبذل مجهود او تكتب شي حاجه اللي هي ديالك، فهو غادي تكتب ديالك ولكن كتسهل عليك المأموريه. وفي جي اس حتى هي من هاد المكتبات اللي هذا هو الدور ديالها، هي كتخدم بها يعني كباقي المكتبات ديال رياكت جي اس هادي، فهي فرونت اند. شنو هو فرونت اند؟ هو انك كتخدم بها لي زانترفاس، هادشي اللي كتشوف هنايا. فهي ماشي باك اند، ماشي كتخدم مع ماشي مع الكوتي باك اند، ماشي بحال بي اش بي. فالبي اش بي هو كوتي باك اند، يعني كتخدم مع لي باز دو دوني وعادي، ولكن في جي اس
ممكن انك تقاد لا باز دو دوني ديالك وهادي السيرفر بنود جي اس وبفي جي اس تكونيكتا مع لا باز دو دوني وتافيشي لي دوني ديالك هنا. فهي قلنا فرونت اند وكتسمى سينجل ابليكيشن، يعني ابليكاسيون يعني سينجل بيج ابليكيشن، ماشي سينجل ابليكيشن، سينجل بيج ابليكيشن ساب اس بي ا ماشي ساب اس بي ا سينجل بيج ابليكيشن، يعني ابليكاسيون اللي كتكون فيها بيج وحده، يعني كتحاول انه يعني تكون عندك بيج وحده. فهذا هو المهم، هذا هما دايرين هنايا، كنظن دايرين شي انتروداكشن هنايا. ها هي is progressive framework for building user interfaces unlike other كدا شي designed from ground to. المهم بغيتي تقرا هادشي قراه. فهي وقلنا باش تصاوب اليوزر لي زانترفاس اللي هما هادشي اللي كنشوفو دابا حنا قدامنا. المهم اللي كنصاوبها هو ايفانيو، واحد السيد كان خدام مع جوجل قبل ما يستقل من عندهم، وهو اللي قاد هاد الفريم ورك، ولكن ماشي بوحدو. فهي راه عندها واحد الكوميونيتي ولا الكوميونيتي بالفرنسي، ولا عندها واحد الجيش ديالها بحال داك الجيوش اللي عند المغنيين ديالنا، عندها واحد الجيش. غادوك الجيش خاوي وهادو الجيش عامر عندها واحد بحال تقول واحد المجتمع، التجمع ديالها ديال لي ديفلوبر اللي كيساهموا في البقاء ديالها، وكيديروا لها دائما كيديروا الميزاجور الفريم ورك. فهاد الكوميونيتي هادي هي اللي كتساهم لا ماديا ولا معنويا في باش انها تطور. داكشي علاش جي اس يلاه عاد وصلت للفيرسون 3، حيت هي ما من موراهاش شي شركه كبيره بحال دابا، حيت رياكت جي اس موراها فيسبوك كيف كنعرفوا، فهو شركه كبيره يعني عنده الامكانيات باش انه يديفلوبي الفريم ورك ديالو مع الوقت، وعنده الامكانيات باش يجيب دي ديفلوبر اللي هما يعني هاي كواليتي. نفس الشيء بالنسبه للانجولار اللي موراها جوجل، فهادو كيكونوا شركات كبارين كيدعموا الفريم ورك ديالهم، عندهم الامكانيات. اما بالنسبه لفي جي اس فهي الناس اللي موراها يعني ناس دي ديفلوبر عاديين اللي الامكانيات ديالهم محدوده ماديا، اما ك يعني كمؤهلات ولا ككومبيتونس فهما يعني المؤهلات ديالهم يعني كبيره، ولكن ماديا فهما يعني بحرا يعني على قد الحال كيحاولوا كيساهموا باش انها تبقى الفريم ورك يبقى خدام. داكشي علاش هما يلاه وصلوا دابا للفيرسون 3، عكس انجولار اللي كان دابا راه في 10، ورياكت جي اس اللي راه في 16.8 شي حاجه. هذا ما كان المهم في هذه المقدمه هذه. ندوزو سيدي الانستالاسيون. الا بغينا نزيدو في جي اس في البروجي ديالنا فكاين بزاف ديال الطرق. حنا في هذا الاول غادي نخدمو غير بالطريقه العاديه اللي هي هاد الاس تي ان، فغادي نزيدو غير هاد لو لين هذا غادي نزيدو في الدوسي عندنا ونخدمو به. من بعد عاد غادي نشوفو كيفاش نخدمو بهاد الام بي ام انستال، وغادي نشوفو كيفاش نخدمو بالكلي اللي هي هادي الكلي هادي. من بعد من غادي حيت هاد الدوره هادي راه مقسمه على 3 ديال الاجزاء. كاين الجزء الاول فيه البيجينرز، داكشي للمبتدئين، غادي نخدمو غير بالسي دي ام، وغادي نديرو دي بروجي. فما غاديش نخدمو غير هكذا، غادي ضروري ما غيكونوا كاين شي 3 ديال لي بروجي، كل جزء كاين فيه بروجي. الجزء الثاني غادي نشوفو فيه الكومبوزيشن ا بي اي اللي هي واحد الحاجه جديده جابوها هي كانت حتى في الفيرسون 2، ولكن هنا في الفيرسون 3 كنظن بانها ولاو كيخدموا بها بزاف. وغادي نشوفو ايضا هي الكومبوزيشن ا بي اي غادي نشوفوها. وفي اخر حاجه غادي نشوفو في الجزء الثالث هي الفيو اكس. فالفيو اكس هي واحد ستيت مانجمنت بحال ريداكس الا سبق لك خدمتي في رياكس. المهم ملي نوصلوا لها دابا نشوفوها شنو هي. دابا حنا يلا رحنا عاد قلنا بسم الله، فغادي نشوفو غير هادشي ديال البيجينرز. من بعد عاد ندوزو غنمشيو ايطاب بار ايطاب. فاول حاجه غادي ديرها زيد شي دوسي، سميه اي حاجه بغيتي. انا سميتو
فكما قلت لك هاد الدوره راه ديجا انا كنت خدمتها، ولكن هاد الفيديوهات الاولى كان فيهم مشكل، داكشي علاش عاودتهم، مشكل ديال الصوت. المهم قلنا غادي تزيد دوسي سمي اي حاجه بغيتي. انا سميتو في 3 كورس، وزيد فيه واحد دوسي سميه اي حاجه تا هو، وسمي فيه زيد فيه فيشي index.html. هاد الفيشي هذا فيه غير ستركتور html، وهذا غير ستيل، غير باش كنسونطري كاع الكونتوني كنحطوه في الوسط. داكشي علاش درنا هاد الهايت وهاد الديسبلاي وهاد الهايت والديسبلاي والالاين وهادشي، باش كنسونطريو الكونتنت يجينا في الوسط. وزدنا هاد الباك جراوند هذا، بغيتي تزيد هادشي زيدو، مبغيتيش ما تزيدوش، ماشي ضروري باش تزيد ديك ستيل. وهنا في البادي غادي يكون عندنا، هنايا في هاد البادي غيكون عندنا البادي تاغ. فين هي داك؟ صافي. وهنايا غتزيد واحد الديف، الديف غتعطيها الاي دي اب، من بعد غنعرفوا علاش عطينا هاد الاي دي اب. وهنايا غادي تزيد هاد لو ليان هذا، لا ليني هادي هي فين. هاد لا ليني هادي غادي تزيدها ها هنا هي الاولى في السكريبت، فخصها تكون هي الاولى. عاد من بعد غادي تزيد واحد الفيشي واحد اخر في نفس الدوسي سميتو main.js. هذا هو الفيشي اللي غيكون فيه الكود ديالنا، وهذا الفيشي هذا غادي تزيدو حتى هو هنا، غديرلو الانكلود. فارانا دابا ندخلو في الموضوع مباشره. دابا سيدي قلنا دابا غادي نديرو شنو غنديرو دابا في هذا الجزء الاول؟ نافيشيو غير هالو وورلد، يعني غنافيشيو غير السلام عليكم وعليكم السلام. فغادي نزيدو واحد الفاريابل كونست اب. هاد الفاريابل هادي غادي تكون عباره على اوبجيكتس. هاد الاوبجيكتس هذا غادي يكون فيه واحد الفانكشن اللي سميتها داتا. هاد الداتا هادي اللي هي فونكسيون، شنو كدير ريتورن. وشنو كتريتورن لنا واحد الاوبجيكت. فدائما في في جي اس كتكون عندي، فاش كيكون عندي الاوبجيكت اللي غادي نافيشي سميتو مثلا اب، فدائما كتكون داخلو واحد الفونكسيون اللي سميتها داتا. وهاد الداتا هادي كتريتورني لنا واحد الاوبجيكت. فهاد الداتا هادي هي داخل هذا الاوبجيكت هذا فين كيكونوا عندي لي فاريابل باش غادي نخدم. دابا سيدي غادي نزيدو واحد الفاريابل اولا نسميوها ميساج. هاد الميساج هذا غادي نقولو هالو وورد. دابا حنا يلا زدنا اول فاريابل عندنا داخل هاد الفونكسيون هادي اللي هي هالو وورد. فدابا الا بغينا حنا نافيشيو هادشي اللي زدناه دابا، الا بغينا نافيشيو عندنا هنا في هاد الاندكس.html، فكاين واحد الحاجه سميتها واحد الكلاس سميتها view. فاحنا فاش كنزيدو هاد الفيشي هذا اللي زدنا هنايا هذا، كتولي عندنا لاكسي لهاد الكلاس هادي اللي هي view. كنقول view دوت create هكذا create app. كنكري الاب ديالي create app، وداخل هاد الفونكسيون هادي اللي هي create app كنعطيها الاب ديالي اللي كنكري، اللي هي هادشي اللي زدنا هنايا. من بعد ما كنعطيها لها كنخدم عاوتاني بواحد الميثود واحده اخرى ولا فونكسيون سميتها mount، وكنعطي فين غادي يتافيشا هاد الكونتوني هذا. شتي هاد الكونتوني هذا اللي زدنا هنا كنعطي فين غادي يتافيشا. ففين غيتافيشا في الديف اللي عندها الاي دي اب. فهنايا راه هادي باينه بحال هادي راه ليكيفالون ديال documents .get elements by id، كنعطيو هنايا الاب بالجافا سكريبت. فهذا هو ليكيفالون ديال هاد السطر هذا. كنعطيو لهذا الديف اللي عطيناها هي عندها الاي دي اب. هاد الديف هادي اللي عطيناها الاي دي اب كنافيشي فيها هاد الكونتوني هذا. فهاد الكونتوني اللي كاين هنايا فماشي هادشي ما غاديش تافيشي هاد الداتا هاد، فاحنا غادي نريكوبيريو غير الفاريابل اللي عندنا تما. فغادي نافيشيوها فين؟ في هذاك الديف اللي عندها الاي دي اب. فإلا جينا دابا لهنا فما عندنا والو. فإلا جينا ودرنا ميساج، يعني هاد الميساج هذا اللي عندنا حنايا هنايا هاد الفاريابل هادي بغينا حنا نافيشيوها هنايا، كنافيشيوها بهاد لي دو زاكولاد، وكنعطي السميه ديال الفاريابل. فإلا جينا لهنا غادي نلقاو عندنا هالو وورلد. فهمتيني؟
فهذا ما كان في هذا الجزء هذا الاول اللي درنا، يعني غير واحد المقدمه خفيفه ظريفه، ودرنا وشنو اخر درنا سيدي، وشفنا شنو هو الفي جي اس، وشفنا افيشينا اول فاريابل ديالنا، زدنا اول فاريابل افيشيناها في الفيشي اندكس. فغادي نوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غنشوفوا حوايج اخرين.